السلام عليكم. ماما. عمو نرجيلة، عمو نرجيلة. انا اروح اشتري بي نرجيلة، اقول له اني اشتريتها من الحانوت واشرب نرجيلة. ابو محمد، ابو محمد. ساعدك عمو. نعم. شو اسمك عمو؟ زين العابدين. زين العابدين، سلام الله على زين العابدين. يا صف انت عمو؟ ثاني متوسط. ثاني، يعني تقرا جيد. هاي ايش مكتوب عمو؟ يمنع دخول الحدث. يمنع دخول الحدث، ليش متحدث؟ تمام؟ زين. انت هسه منين جيت؟ من المدرسة. من المدرسة، يعني طلعت معي. طلعت. اهلك يدرون بيك؟ ما يدرون. ما يدرون. ايش راح تقول لهم؟ صرت في المدرسة. بهالحالة انت حكيت صدق لو كذب؟ تحاسب عليه امام الله. اهلك تعبانين عليك لو لا؟ ويعطوك فلوس وجايبك لهاي المدرسة ويبدك تدرس يصير براسك خير. تدري هاي طلعتك مسؤولية على المدرسة وطبتك لهناك مسؤولية على ابو الكوفي، مسؤولية علينا عمي يحبسونا ممنوع. ليش؟ يخافون عليكم. انت وعندك حدث، هنا كبار موجودين، تسمع كلمة زايدة ناقصة، وهاي ترى مو مصلحتك، هاي مو لك، هاي مو ثوبك عمي. انت الآن المدرسة والعلم هو اللي يفيدك وهو اللي يخدمك. باكر انتم البذرة اللي يحتاجها الوطن حتى يخطف ثمارها، مو النرجيلة اللي تخليك تسوي براسك خير. من اللي يسوي براسك خير؟ المدرسة. ليش انا اقول النرجيلة انت شو تقول؟ المدرسة. عافية. إذا يعني هسه رأيك صار ويا رأيي؟ أنت هسه صحيح لو خطأ؟ خطأ. خطأ. شلون الصفحة؟ بعد ما أجي. عافية. تعال محمد، شيل النرجيلة. شيلها. وانتبه مرة ثانية، ممنوع منع بال. طلاب تلاميذ يجون يشوفون. إلك أحاسبك اليوم. واضح؟ وليدي أنت بعد تعطينا كلام رجال أنه هاي ما تتكرر والحكاية ما توصل إلى هناك، وإلا كان نقدر نوصل. عرفت علي؟ توكل على الله. فلوسك ما أوصيك بالمدرسة. ممتاز.